مع رابحه اللمة تحلى. متابعينا الكرام، السلام عليكم. رابحه متواجدة اليوم بمدينة الثقافة الاسلامية، عاصمة الزيانيين تلمسان، مدينة الاصالة والتراث والبنه تاع رمضان. تابعوا معنا مع رابحه اللمة تحلى. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تعرفوا عليك؟ اسم جمال من ولاية تلمسان. اخ جمال، نشوف تحضيرات تاع رمضان في ولاية تلمسان، احكي لنا شوية على التحضيرات. التحضيرات في الحقيقة راها الناس كاع satisfaits، والمنتوج المحلي راه موجود والحمد لله. الحمد لله. واليوم المنتوج المحلي تاع بلادنا فلون رابحه جاتكم بهذه المسابقة في ولاية تلمسان، لو كان جاوبت تدي معنا هذه الهدية، تخسر نعطوك هديه، تسمى رابح رابح. هي ان شاء الله. هيا اختار سؤال سي جمال. اعطيني، شكرا. كم عدد ايات سورة الملك وماذا يطلق عليها؟ عدد آيات سورة الملك. عدد آيات سورة الملك. سهلة اخ جمال، هذه نقروها يوميا. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. عدد الايات تاعها. عدد الآيات ما عنديش. معليش اخ جمال، حنا نشكرك على المشاركة تاعك اليوم. كلمة نعطوك هذه الهدية تروح بها، تفضل. وقلنا كلمة بمناسبة رمضان للجمهور الجزائري. نشكر الحصة هذه ونتمنى لكم رمضان كريم للشعب الجزائري وكافة الأمة الإسلامية. مع رابحه اللمة تحلى. اخ بهلول عبد القادر. اخ بهلول، اليوم جيناكم مسابقة، لو كان تربح تفوز معنا بهذه الهدية. ان شاء الله على بركة الله. تفضل اختار سؤال، خلط غاية. صحيت. سؤال يقول: في اي يوم يصلي المسلمون الف صلاة ومتى؟ في اي يوم يصلون المسلمون صلاة ومتى؟ صلاة الجنازة. لا، نشكرك. معليش اخي، ربما فاجأناك فقط، احنا نشكرك على المشاركة تاعك. تفضل وقلنا كلمة بمناسبة رمضان. ايوا، نتمنى ان شاء الله يدخل علينا بالخير والبركة والتآلف بين الاخوة وبين الوالدين وصله الرحم. مع رابحه اللمة تحلى. بن زيان محمد. راكم مع اجواء رمضان في تلمسان؟ الحمد لله، رانا محضرين لها بزاف مليحة الحمد لله. إيه غاي، اليوم كنت تجاوب تفوز معنا بهديه. ان شاء الله باذن الله. يختار سؤال، اعطيني، بسم الله. من القائل في الآية الكريمة وعلى من نزلت: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء؟ انزلها الله سبحانه وتعالى بحق الملائكة، هي التي قالت لله عز وجل ان قال. ملائكة شكون؟ ملائكة شكون؟ زيد. قالوا جات لي الآية. في أي سورة نزلت؟ زيد كمل لي. اليوم وانا اليوم والله ما نخليك تروح هكا، راح نعطيك هديه على 50%، هذه راح نعطيك هديه تاع رمضان. تفضل سي بوزيان، راك عطيتني 50% الاجابة ملائكة الرحمن، بشر من وربما فاجاتك شوية بالسؤال، ومع اني راني متيقن بلي راك حافظه. وراني حافظه، راني نيشان. معليش، نعطيك هذه الهدية هذه تروح بها. بارك الله فيك. ونعطيك هذه الهدية ايضا، نشكروك على الثقافة تاعك هذه. وقول لي كلمة بمناسبة رمضان للجمهور الجزائري. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم ادخله علينا بخير، اللهم اهدي العباد واحفظ هذه البلاد ان شاء الله باذن الله.